هيا رانا نشوفوا واحد les rappeurs زعما الزبي différents، ياك فاهم، نعرفوهم، ما زعما différents تاع واه. علاش راكو تطيحوا زب؟ هذا راب شكوبي، واش راك حاب؟ امنت بالله ربا، راك حابني نغني هكذا صاحبي؟ انا rappeur ياز، انا تاع شارع، لغة الشارع، langage urbain جاي هكذا يا شكوبي. en plus يا رب شغل استغفر الله، تسمى ما نجبدوش اسم الله. C'était intellectuel يا شكوبي، بالطياح و c'était intellectuel، فاهم؟ واحد المحللين تاع ماهوش artiste من إيه، ما نعرفوكم وشغل ما نعرفوكم. غير اسكت اسكت، اجبدها اجبدها، parce que راه يقول لك انت وليد العسكر تاع فرنسا وانا اللي نرفد لك في السروال. سما غيز ولاك حاب تهبط السروال روح هبطوا بعيد، ما تهبطوش معانا، تهبطوا معانا. Bon، شغل كاين عباد vrai نعرفوهم، ماشي زعما نعرفوهم ويعرفونا ونعرفوهم من بكري، وشغل jamais كنا معاهم عيانين. راك تعرف يا خو، تحترمني نحترمك، تخرج على الصف نعاود نردك بالبزاق. اقسم بالله شت قد la bonté اللي شتها فيا، قد شغل قد ما شفت فيا انسان انتيك، قد ما نولي مقود. ما على بالكش راه صاري. الا انت حبيت العمق وتغني على مدامتك، غني على مدامتك، ما تقودش روحك فينا. شو مذري، ما تقودش روحك فينا، que ce soit cas public ولا les rappeurs. وشكرا. وشك حاب وشك حاب وشك حاب؟ اسمع، هاد الحكاية عن بالك وقتاش بدات؟ donc باش نفهمك كاع واش كان نهار رؤوف بالقاسمي داوه على باطل. شوف، تحبوا تكرهوا، داوه على باطل. les caméras تاع سطاد بينوا بلي هاد الانسان، هاد الطفل صغير، ماشي هذا خونا صغير ماهوش يبول قابض، داوه على باطل وبداو يطيحوا لنا. بداو.